السلام عليكم، ça va؟ بخير، هانين، صحتكم مزيانه، اموركم بخير وعلى خير. واخيرا الحمد لله، اللهم لك الحمد. ان شاء الله راه غادي نبداو في الفيلم ديالنا. صافي، انا كملتو في الكتابه، بقاو غير داك ال finition الصغيور، فين غتصور، البلايص، تسمي هادي شنو، ال déguisement اللي غتحتاج، لعيبات، تفرق الادوار، كل واحد تعيط ليه، فلان السلام عليكم، هذا الدور ديالك، هذا الدور ديالك، هذا الدور ديالك. ايوا نتمناو يدوز كلشي بخير وعلى خير، والفيلم راه غيكون تحفة فنية وشي حاجة اللي ما فايتش ليا درتها، وغتكون فيه واحد الرسمة وواحد، المهم الطريقة كيفاش كتبتو وكيفاش عطيتو الخاطر. يومين ديال الكتابه، واخا هي ماشي شي حاجة اللي كثيرة باش نكونوا فاهمين، mais غنحاول نخرج لكم منه واحد ال résultat اللي زوينه، يعني هادي يكونوا مهنين عليها. صافي، والحاجة الثانية خصكم تعرفوا هو الناس اللي كيصوروا معايا، راه ما يمكنش هادي les messages كيصيفطوا ليا، وانت ما نصوروش، وانت مالك غابر، وانت مالك هادي، وانت مالك هادي. راه كما كنقول ديما الاخوان، راه في الوقيته ديال رمضان راه كنكون désactivé لواحد الدرجة لا تصور. راه كنكون انا كنجيب لراسي القنطه بكثرة ما كنريح وما كنخرجش وما كندير والو. واخا هادشي ما كنرجعش لينا بالنفع من غير النفع زعما الصحي، mais الحمد لله. ان شاء الله حنا بادين بعد غدا في ال tournage، نتوكلوا على الله وتسناو الاعمال اللي جايه، حيت انا عندي بزاف الافلام اللي كاتبهم، ومنهم واحد الفيلم اللي راه بادينو وباقي ما كملناش، mais هذاك خليته à part. قلت ضروري خصني نحط شي حاجة زوينه، ما كنتش نحط شي حاجة واعرة بلا ما نحط. دابا هذا الفيلم هذا راه غنحاول le maximum ندير فيه 10 ايام ديال التصوير، نتمنى ما ياخذش ليا اكثر، باش يلا نقدروا نحطوا لكم في وسط الشهر اللي جاي ان شاء الله وتفرجوا فيه وتستمتعوا. كنستعد نمشي للحمام، فهمتوني؟ دابا رايح، دابا خصنا نمشيو للحمام باش نكونوا actifs غدا، نمشيو نحسنوا بعد غدا tournage، فهموني؟ الشباب الزوينين، الناس اللي مطاقين هنايا، التحقوا بالدائره، راه الشيف باغيكم. يلا يلا بالي، والله يرضي عليكم، التحقوا بالدائره في اقرب فرصه. صافي، يلا الله يرضي على ولادي، وتسناو هادشي اللي جاي ان شاء الله، وماكم بزاف.